قام يا اخي ابوي ده جا الشبك قال لي يا اخي بس قال لي تليفون قال لي بس داري يمشي يا اخي عندي وجع عيون وما عيون وديت. قمنا مشينا السلاح حطيت بهم درمان يا اخي انا لقيت شنو؟ البت النغيب دي. السلام عليكم. وعليكم السلام. قلت له يا اخي نحن والله من مرة شرك جيران الساعوري عندي الوالد ده والله بيشكي من عيونه دي. قالت لي جدا نحن ممكن نبدا كل الاجراءات لحد ما الدكتور يجي. قلت لها جدا ماله. دخلت في غرفه كده يا اخي انا فيها سبوره وفيها اسهم كده واتجاهات وشيء. قالت له يا حاج غمض عينك دي غمض. السهم ده وين؟ قال لا كده والسهم ده وين؟ المهم الاجابات كلها فل. قالت له والله ابوك ده يا اخي انا ما عندي حاجه لكن اذا اصلا مصرين انه تقابلوا الساعوري تقابلوا. قلت له يا اخي اصلا الساعوري ماني داوي لكن بس الحاج ده ما لنا قادرين نقول له كده والله كده. قالت له خلاص كده انتظروا اذا ما جا تجوا الثلاثه الجاي. قلت له يا زول خير يا اخينا الثلاثه الجاي ثاني جينا راكبين من الدروشات نركب وننزل نركب انا عندي لسنه صوره اتنشلت قعدت بلاط وابوي قدر اللي عندي اللي يرفع في العراق وصل العراق ده رفعه 7 مرات انفتفت بس يدفع عليه. وصلنا وين؟ كان السلاح الطبي كيت من كم 14 يوم برضه قالت يا اخي تقعدوا ما تقعدوا قعدنا اخينا برضه ما جا. قال بعد ده تمشوا له في اركبيت في نور حته اسمها نور العيون. قلت له خلاص كويس بمشي نور العيون. طب بس مرق عندي بازر مبارك عبد الرحيم ده ابازر ده من مقاشه يا اخي بازر من مريم غريب مبارك عبد الرحيم شغال في بنك البركه الطابقه التالي. قلت له والله يا بازر يا اخي انا عندي ابوي ده حاصي كدي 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 بس ببقى الساعوري. قال لي يا اخي انا طوالي ببقى الساعوري بخليك تنطوكم شنو. قلت له ده انا قطر. قال لي بس على الناس الريسبشن انا بكلمه. ايوه بس طوالي مشيت ناس الريسبشن السلام عليكم. وعليكم السلام. قلت له انا اخي داير بازر. قالوا لي جدا وصيهم بس طب قلت له يابا. قال لي قلت نحن خلاص داخلين على الموجات الصوتيه ده اللي صاصي بس دخلنا اخينا واقفين معانا كمان ناس قلت له الصبح يطلعون مجاميع ناس دخلنا الموجات الصوتيه اخيرا. قلت له بس وقت الشغل يطلع ما يتشك انت غمد وفتح بس ما غمد مرقنا فوق كان فتح. قلت له بس خلاص بعد دكتور السعودي تعدي الموجات عشان نشوف النتيجه. السلام عليكم يا دكتور كيف شهود بازر؟ يا اخي اتفضل المريض منو؟ قلت له عبد الرؤوف حسن كده فتح له عينه ابازر عامل فيها سعود. قال لي يا اخي مش ادوكم قطره كتبوكم قطره. قلت له ليه؟ قال لي القطره دي انتم من وين؟ قلت له من كريمه. قال لي القطره دي في كريمه بتلقوها. فجوني بعد 6 شهور عليه القسم الساعه 14 سنه. ابوك ما قال يصلي العيش ويسوي ايش هسه لو كان سوينا ايش كان قد نود جبت بخانه وجودته كله.